في الشارع يلعب الأطفال بحزم من الأوراق النقدية الحقيقية. الثراء الفاحش أبعد ما أن يكون سبباً لهذا اللهو الصبياني، بل على العكس تماماً، فالفقر مدقع والجوع في كل مكان، إذ لم تعد للعملة المحلية هنا قيمة تذكر منذ مدة طويلة في بلد هو بين الأغنى بالنفط على هذا الكوكب. لكن الكميات الهائلة من الذهب الأسود لم تجنب فنزويلا مصير أن تكون في صدارة الدول الفاشلة، بحيث تواجه أسوأ أزمة في تاريخها الحديث بعد انهيار الناتج المحلي الإجمالي وانخفاضه بنسبة 80% منذ عام 2013، بعد انخفاض إنتاج فنزويلا النفطي وتراجع أسعار النفط، فيما يبقى السبب الحقيقي سوء الإدارة والأزمة السياسية. رغم أن حكومة الرئيس نيكولاس مادورو تعتقد أن بإمكانها التحايل على نكبة البلاد بإزالة 6 أصفار من عملتها البوليفار للمرة الثالثة في غضون 13 عاماً بسياق تضخم مفرط هو الأعلى في العالم. ففي فنزويلا ما كان 100 مليار بوليفار في 2007 بات اليوم بوليفار واحد. والجانب المشرق الوحيد أن الفنزويلي لن يحمل حقائب ممتلئة بالنقود لشراء رغيف خبز يعادل سعره 7 ملايين بوليفار، إلا أن أي إجراء بهذا البلد فاحش الثراء ومدقع الفقر لن يغير حقائق أن 94.5% من الأسر تعيش تحت خط الفقر المقدر ب$1.9 في اليوم، بينما يعيش 3/4 الفنزويليين في فقر مدقع، إذ يقدر الحد الأدنى للدخل الشهري للفنزويلي $2 فقط، في بلد يقطنه اليوم حوالي 28.8 مليون نسمة، جلهم جوعى وبلا خدمات أساسية، فيما تمكن 5 ملايين شخص من مغادرة البلاد خلال السنوات الأخيرة هربا من الفقر والقمع. وما يجمع من ظل عالقا بالداخل ومن هرب أن أحدا لم يعد يستطيع التعامل بالبوليفار لمواجهة أعلى معدل تضخم في العالم وصل نحو 1600% في عام 2021، حيث تجري أكثر من ثلثي المعاملات في البلاد بالدولار، عملة الولايات المتحدة العدو اللدود للنظام. إلا أن الحقيقة تبقى ماثلة فقرا وعجزا وجوعا، حين يبدأ بدل إيجار شقة في حي متواضع من العاصمة من $150، وتبلغ تكلفة السلة الغذائية لعائلة مكونة من 5 أفراد $220 تقريبا، مع أرقام بطالة غير مسبوقة تؤكد أن أكثر من نصف الفنزويليين بلا عمل، وحتى من يعمل منهم فإنه سيضطر لدفع أكثر من راتبه الشهري من أجل دفع تكاليف المواصلات جراء جنون أسعار الوقود في فنزويلا العملاق النفطي السابق، الذي بات ينتج اليوم وفقا لأوبك نحو 520 ألف برميل نفط في اليوم، أي أقل بكثير من 3 ملايين برميل التي كانت تنتجها فنزويلا يوميا في عام 2013. محد بأبرز علماء الاجتماع لويس بيدرو القول: لقد وصلنا إلى الحد الأقصى للفقر. من سرق النفط؟ لم تتوقف الحكومة الفنزويلية عن تكرار روايتها حول سبب كل هذا التدهور والفقر، والشماعة هي العقوبات الدولية المفروضة منذ عام 2019، خاصة من جانب أمريكا التي تسعى للإطاحة بالرئيس نيكولاس مادورو منذ أعيد انتخابه لولاية ثانية في 2018 في انتخابات رفضت المعارضة نتائجها. ومع تعرقل المفاوضات بين الحكومة التشافية بزعامة الرئيس الاشتراكي مادورو والمعارضة بقيادة خوان غوايدو الذي تعتبره حوالي 50 دولة من بينها الولايات المتحدة رئيسا مؤقتا للبلاد، تبقى فنزويلا على كف عفريت الفقر وقاب قوس من حرب أهلية، إذ لم يتم التوصل لتسوية الأزمة السياسية الاقتصادية التي تستفحل يوما بعد يوم، ليس جراء العقوبات فقط كما يحلو لمادورو أن يعلن كل يوم، ففنزويلا ببساطة لم تتحول بين يوم وضحاها إلى أفقر دول الأرض، بعد أن كانت دولة تمتلك أكبر احتياطيات نفطية في العالم بواقع أكثر من 300 مليار برميل.
وكان بإمكانها ألا يقل مواطنيها ثراء عن دول الخليج العربي الغنية بالنفط، خاصة عندما كان إنتاج النفط فيها يفوق العديد من دول منظمة أوبك. وحين ارتفع سعر النفط لأكثر من 147 دولارا للبرميل، وقد حققت فنزويلا حينها دخلا نفطيا فاق أكثر من 100 مليار دولار، إضافة إلى امتلاكها احتياطيات ضخمة من الغاز الطبيعي تقدر بنحو 148 تريليون قدم مكعبة، أي ما يعادل 2.7% من الاحتياطات العالمية للغاز. وبحسب كثير من المحللين والمراقبين ومراكز الدراسات السياسية والاقتصادية، فإن تحول فنزويلا لدولة تضم ملايين الفقراء بدأ مع محاولة الرئيس الراحل هوغو تشافيز إحياء الشيوعية التي أفل نجمها عالميا تحت مسمى الثورة البوليفارية. فمع وصول تشافيز للسلطة عام 1998 بدأ إفلاس معظم الشركات الفنزويلية التي كانت قائمة قبل الثورة والبالغة 2500 شركة. ولم ينجح تشافيز الذي كان يلقب نفسه بنصير الفقراء من أن يؤمن لهم حتى الخدمات الأساسية من صحة وتعليم وطرق ومياه عذبة وكهرباء، رغم عوائد البترول الضخمة حينها. وما هي إلا أعوام حتى تحولت شركة النفط الوطنية الفنزويلية التي كانت من أكثر الشركات كفاءة في العالم من حيث الإدارة والتشغيل والربحية إلى شركة شبه مفلسة، بعد أن بات المؤهل الوحيد للعمل الولاء للأيديولوجية البوليفارية وليس الكفاءة. فعمد تشافيز ومن بعده مادورو إلى عزل وتسريح المهندسين والخبراء ذوي الكفاءة وتعيين كوادر سياسية مكانهم، ما أدى إلى تدهور إنتاجية الشركة وماليتها، قبل أن تضطر لاحقا للخفض التدريجي للموظفين والعمال من 250 ألف موظف إلى 140 ألف موظف في عام 2017. ويبدو أن عدم الكفاءة لم تكن المشكلة الوحيدة للكوادر الحزبية، إذ تعرضت الشركة النفطية لنهب كبير من قبل كبار القيادات في الدولة والجيش وسط انعدام الرقابة والمساءلة، ما أدى لاختفاء 12 مليار دولار من أموال الشركة خلال عقد واحد، ثم اختفت مبالغ أخرى بالتدريج حتى باتت الشركة بحكم المفلسة. وقد اضطرت الشركة الفنزويلية تحت سياسات مادورو ومن قبله تشافيز إلى بيع نفطها في صفقات تسليم مستقبلية وبأسعار بخسة للشركات الصينية، وصلت في بعض الأحيان إلى 20 دولارا للبرميل، ما أدى في النهاية لارتفاع مديونيتها إلى 34 مليار دولار، خاصة بعد أن عول مادورو على حلفائه الصين وروسيا لنجدته. إلا أن موسكو وبكين قررتا أخيرا مادورو وفنزويلا لمصيرهما، كما اندرج حال شركة النفط على كل الشركات الفنزويلية الكبرى ليتم نهبها جميعها وتحويل الأموال إلى حسابات خارجية لمصلحة كبار القيادات الحزبية في الثورة البوليفارية تحت غطاء تمويل نشاطات حزبية ما يمنع المساءلة حولها. وجراء الفساد والنهب وتدهور أوضاع النفط، وجدت الحكومات الفنزويلية المتعاقبة نفسها أمام مديونية خارجية مرتفعة وعجز كبير بالموازنة، مع وجود نحو 30 مليون فنزويلي يحلمون برغيف الخبز وهم يعومون على بحار من النفط.